يما. يما، شو اخباركم؟ ليش سكرتوا الخط؟ لكن خلي العبد صافي يجي. اما ان الله ما تخبي علي. كيف اختي سوسن اجاها شيء؟ حوشت؟ كي جو انت اجي زهمرتي ولا لسه زي ما انت؟ الو الو الو. اسمع، غير لي شريحتي وجيب لي شريحة يمنية ما حد يعرف في الكرة الأرضية رقمها، ما أثقل دم هالولد. ايوه رجع رن. بقول لك هون. وأنا سطلنا سطل. ابو شرف، كيف خالي العبد؟ والله شكله ميت وانتم مش راضيين تحكوا لي. سوسن اجاها شيء؟ حملت ولا لسه؟ ولا عريس ولا شيء؟ يا باي العبد. خلاص خلاص. يا باي البلد شو متغيرة، ولا متذكر شيء. ابو شراك، جبر جبر ابنك حبيبي، انا رجعت على البلد، بس احنا بنحفتل في الحارة مش عارف وين دارنا. شو لون العمارة؟ okay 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 fine fine bye bye bye. ولا متذكر شيء. هذا شو بدي احكي معاه؟ اكيد بحكيش انجليزي، مش راح يفهم علي. ولا اهلا وسهلا. يا هلا ابو نسب، يا هلا. هلا يا اخوي. كيفك يا اختي؟ ان شاء الله مبسوطة. الحمد لله والله يا اخوي مشتاقة، الحمد لله. سلامات سلامات يابا، سلامات سلامات يابا، سلامات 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 يابا، سلامات سلامات يابا. هي الغربة شو صعبة، صعبة والله يا جماعة الخير. أولها شو بدي أقول لكم؟ جليت بلاط وصحون واجلي صحون واجلي صحون، وبعدين الله أعطاني فتحت كزية. بس والله برد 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 كندا، مو بنموت. أنا مرة وأنا ماشي بالسيارة ثلجت علي، اندفنت 55 يوم تحت الثلج. يا ربنا بحبك ما تجمدت. آخ يا بي، أبصر مطعم هاشم لسه في البلد. زمان زمان آخر مرة أكلت عنده يمكن قبل أسبوعين.